أكبر تاجر مخدرات في تاريخ المغرب، غرق أوروبا بالأطنان ديال الحشيش والكوكايين. المغرب في الوقيته ديالو تصنفات المنتج والمصدر الأول ديال الحشيش. قدر يأسس إمبراطورية ديالو في الشمال وبالضبط في طنجة، لدرجة أن بابلو إسكوبار اعترم غير باش يتلاقى به. أسرار وحقائق لأول مرة غتسمعوها على أكبر بارون مخدرات في المغرب، حميدو الديب. وباش العاطلين اللي عايشين بالتهريب وبالسرقه وحسن ما يعرفوش الحسن الثاني في الباب، يعرفوا الحسن الثاني اللي هو في الباب. أحمد الديب راجل كما كيقولوا سيدنا المصريين باشوش، انسان ضيق من السره والضره، راجل خصيم وراجل متواضع. حمد بن قوب او كما تشهر بسمية حميدو الديب تزاد عام 1944، وملي وصل 17 عام حميدو الديب بغى يخدم في البحر كمساعد لاحد البحاره. ومع مرور الاشهر في هذه الخدمه غيبدا حميدو الديب يكتشف اجواء البحاره والاجواء ديال البحر، ولا كيعرف كاع داكشي اللي واقع في البحر بحال الهجره السريه وتهريب المخدرات. وبعد مرور سنوات وبالضبط في عام 1970 غيشري حميدو الديب واحد الفلوكه صغيره، واللي من خلالها بدا حميدو الديب كيكتشف اسرار ديال البحر بنفسه. وهنا بدا النشاط ديال الديب بتهريب المخدرات لاوروبا. ومع مرور الوقت بدا الديب كيدير معارف وكيتعرف على ناس في نفس المجال اللي هو تهريب المخدرات. وهنا فين بدا حميدو الديب كيوسع النشاط ديالو، خاصه في ديك الفتره اللي هي الثمانينات. كانت كتعرف نشاط كبير ومهول في تهريب المخدرات، وكانت منطقة الشمال هي الوجهة المفضلة عند تجار المخدرات، واللي أغلبهم كان كيستقر في مدينة طنجة. وهنا ولات مدينة طنجة معروفة عالميا بأنها عاصمة تهريب المخدرات. وكان الديب هو أكبر مهرب مخدرات في الشمال لسنوات طويلة، ورجل عنده نفوذ كبيرة لدرجة أنه كان هو اللي كيحرس البحر من كابس بارتي، وحتى القصر الصغير رجال حميدو الديب هما اللي كانوا حارسينه. وخاصة أن ديك الوقيته كانت هي الذروة ديال الهجرة السرية. وحسب بعض الروايات فالمخدرات اللي كانت كتغزو العالم واوروبا كانت كتزرع في جبال الريف، وكان الديب كيديها لطنجة ومن بعد كتشق طريقها لاوروبا، ومن تما كيشدوها تجار اخرين وكيوزعوها على اوروبا والعالم. وهنا غتسولني سؤال بسيط وغتقول لي كيفاش حميدو الديب كيهرب المخدرات من الريف لطنجة ومن طنجة حتى لصبليون؟ واش هاد الطريق كامله ما فيها لا براجات لا بوليس لا جدارميه لا والو؟ واخا سيدي نفترضوا ان الديب كان كيوصل السلعه بالليل وكاع ما تيعيقوش به، ولكن راه مجرد ما غيوصل للبحر فراه كاين بحريه، والبحريه ما كتفرقش ما بين الليل والنهار، لانه مجرد غينزل للبحر غيطلع للبحريه في الرادار. غنمشي معاك بعيد كاع وغنقولوا باللي حتى البحريه ديالنا ما شافوش. فهنا كون متيقن بان البحريه ديال اسبانيا ما غيزقلوهش واخا يطير في السما كاع ماشي غير في البحر. وبالتالي فكاين جواب واحد او تفسير واحد لهذا السؤال، هو ان حميدو الديب كان شاري الطريق من ا حتى لزيد. وكاينه بعض الروايات كتقول بانه ماشي كانوا غير تيعطيوه الطريق يدوز، بل كانوا تيعاونوه يشارجي السلعه. وهذا الشيء معناه انه في ديك الوقيته كان فساد كبير في الدرك والبوليس والجدارميه والبحريه وحتى حرس الحدود. واللي خاصك تعرف من هذا الشيء كامل هو ان حميدو الديب ما كانش رجل عادي، وخاصة في مدينة طنجة والشمال. فوصل الحال بأن عصابة حميدو الديب ولات كتعتبر بحال واحد الدولة صغيرة في وسط دولة كبيرة، لحقاش كانوا عندهم مخابرات ديالو ورجال مسلحين.